دي؟ يا ماما انا لسه بعمل، انا هقطع نفسي يا ماما. لا والنبي يا اختي. طب سيبي يا حبيبتي اللي في ايدك دلوقتي وهاتي لي شويه مطر عشان تغسلي لي رجليا. ربنا يهديكي يا ماما بقى. بالراحه يا بنت، اخلصي كانت قطمه رقبتك. يا ماما وانت بتعامليني ليه كده يا ماما؟ ده انا رجل امي ما غسلتهاش وقاعده بغسل لك رجليكي انت عشان ارضيكي واعمل لك كل اللي انت عايزاه. امك ايه يا اختي؟ جت مول ما يتنفخل. تعالي هنا يا بنت. امك مين يا بنت؟ شعر. انا زي امك مين دي يا حبيبتي؟ ده انا ستهم. عارفه يعني ايه ولا لا؟ ولا ما تعرفيش؟ يعني انت هتقبليها على بنتك حماتها هتعمل فيها كده ياما؟ ده كويس اللي انا حاطط الكاميرا دي عشان خاطر اكتشف امي بتعملها ازاي. مش عارف اقول لك ايه ياما. ايه يا ولا في ايه؟ يخرب بيتك. ايه يا ولا ايه وزفتي ايه ياما؟ والواد اسلام اتاخر كده ليه على شغله النهارده؟ امتى بقى وينزل عشان امسك البت دي افش غلي فيها؟ يا ست الكل، ايه يا نور عيني؟ عامله ايه ياما؟ الحمد لله يا حبيبي. انا نازل الشغل ياما الحمد لله. عايزه حاجه حاجه؟ كده ليه يا حبيبي؟ انا ياما جيت متاخر بالليل. عايزه حاجه؟ لا يا حبيبي عايزه سلامتك. خلي ماشي بالك من ياما، نفسك. الله يخليك ياما. الله السلام يرضى عليكم. عليك يا حبيبي. عليكم السلام. مع السلامه يا نور عيني. مع السلامه. ايه يا حبيبتي؟ ايه يا حبيبي؟ عايزه حاجه؟ انا رايح الشغل. لا يا حبيبي سلامتك. طيب امي قاعده بره، خلي بالك شوفيها لو محتاجه ده تفطر في ولا حاجه. عيني في عيني. ماشي. هخلص بس الطبقين دول والكوبايات دي واخرج احضر لها الفطار وكده واشوفها عايزه ايه. ماشي يا حبيبتي. ماشي. سلام يا حبيبتي. مع السلامه يا حبيبي. ربنا يهديكي يا ماما بقى. كده انا حاطط كاميرا في المراقبه عشان اشوف امي بتعملها ازاي وهي بتعملهم ازاي. كويس. اسلام كده مشي. اقوم بقى اديها الطريحه بتاع كل يوم، اديها على دماغها. انت يا نصيبه ايه يا ماما؟ مش عماله اندع عليكي بقالي ساعه؟ ما سمعتكيش والله يا ماما، كنت واقفه بشوف. ليه يا حبيبتي اترشيتي؟ لا يا ماما ما ترشتش. بس بتعملي ايه يا اختي؟ واقفه بنضف المطبخ وبغسل الباقي. والله كويس. تنضفي ايه يا اختي؟ ده المطبخ يضرب يقلب. بعدين يا بنت تعالي لي هنا، وانا بنت مش قايله لك ما تقفيش في المطبخ بشعرك؟ طب يا ماما، طب اعمل ايه يا ماما؟ طب ماشي، مش كنت بروح اربطي يا اختي حاجه على دماغك يا اختي. اربطي حاجه يا بنت على دماغك وانت واقفه. حاضر يا ماما. سامعه ولا لا؟ حاضر يا ماما. ولما انت عليكي تبقي تفتحي لي ودانك شويه. حاضر يا ماما. ايوه كده كده الكاميرا لقطه بقى. وايه يا بنت ده؟ ايه المنظر ده؟ ايه المزبله اللي انت فيها دي؟ يا ماما انا لسه بعمل، انا هقطع نفسي يا ماما. لا والنبي يا اختي. طب سيبي يا حبيبتي اللي في ايدك دلوقتي وهاتي لي شويه مطر عشان تغسلي لي رجليا. يا نهار اسود، تغسل لك رجليك ياما؟ اخلصي حاضر يا ماما. قدامي. قطم رقبتك. انا هوريكي. ده انت ايامك سودا معايا. يعني انت هتقبليها على بنتك حماتها هتعمل فيها كده ياما؟ ده كويس اللي انا حاطط الكاميرا دي عشان خاطر اكتشف امي بتعملها ازاي. استغفر الله العظيم يا رب على المزبله اللي الواحد قاعد فيها. ما تخلصي يا بنت، كل ده بتجيبي شويه الميه؟ حاضر يا ماما، انا جبت لك الميه اهي. خلاص يا اختي. ماشي يا ماما حاضر. قربي يا بنت الجردة. قربي يا اختي. حاضر يا ماما. القرف ده. بالراحة يا بنت. لو النبي اوعي كده قطم رقبتك. في حد يغسل لحد رجليه بالطريقة دي؟ اخلصي كانت قطم رقبتك. يا ماما وانت بتعامليني ليه كده يا ماما؟ ده انا رجل امي ما غسلتهاش وقاعده بغسل لك رجليكي انت عشان ارضيكي واعمل لك كل اللي انت عايزاه. امك ايه يا اختي؟ جت مول ما يتنفخل. تعالي هنا يا بنت. امك مين يا بنت؟ شعر. انا زي امك مين دي يا حبيبتي؟ ده انا ستهم. عارفه يعني ايه ولا لا؟ ولا ما تعرفيش؟ قطم رقبتك. ترضيني ايه يا بنت؟ ده انا مجوزاكي بمزاجي. عارفه يعني ايه بمزاجي يا بنت؟ خدامه هنا تخدميني بمزاجي. سامعه ولا لا؟ سامعه ولا لا يا بنت؟ قطم رقبتك. حلوه دي بمزاجها. قومي فزي. قومي شيلي الطبق ده يلا، وتشيلي لي السجاد بتاع الشقه كله تمسحيه وتغسلي وتنضفي الدنيا هنا. عايزاها تبرق. صحيح لازم تتضربي على قفاكي وعلى وشك كمان عشان تسمعي كلام ستك يا بت. انا كده كده اصلا ما كنتش عايزاكي،
ده انا مجوزاكي من ابني غصب عني، هو اللي بيحبك وروحه فيكي، لازم انا اخليه يكرهك. ويانا يا انت في البيت ده لازم تنكشحي من هنا، مالكيش قاعده هنا في البيت ده. ويانا يا انت. ماشي يما، انا هتصرف. مش عارفه هي بتعاملني كده ليه. مش عارفه، ده انا قلت لها صبح العشرة شامة وهي مش عارفه بتعاملني كده ليه. عشان بحب ابنها، مش عارفه، يمكن بتعمل معايا عشان كده. كده يما تعملي كده في مراتي يما، وانا اللي بقول عليكي غلبانه يما، تخليها تغسل لك رجليكي وتبهدليها وتمسكيها من شعرها. ماشي يما، انا عارف انا هعمل ايه كويس قوي. ده انا بحبها حتى ربنا اللي يعلم، بعملها زي امي. ايه يا حبيبتي؟ اسلام انت جيت؟ ايه ده مالك في ايه؟ مفيش حاجه، بس افتكرت حاجه كده زعلتني شويه. افتكرت ايه في ايه؟ مفيش حاجه يا اسلام، افتكرت موقف ضايقني كده شويه. ضايقك ولا افتكرت ابوك الله يرحمه؟ الله يرحمه يا اسلام، يرحم امك. الله يرحمه حبيبتي، هو في مكان احسن من هنا بكتير، وما يغلاش على اللي خلقه يعني. اكيد يا اسلام. اقري له الفاتحه يا حبيبتي، ما تبص عليه الا الرحمه. ربنا يرحمه ويرحم امواتنا جميعا. ده اسلام اللي دخل ده ولا ايه؟ ما ادانيش وش خالص. بقول لك ايه يا حبيبتي، عايز اسالك سؤال كده. اتفضل يا اسلام. هي امي عامله ايه معاكي في البيت؟ امك كويسه يا اسلام، يعني هتكون بتعمل ايه يعني؟ والله بتعاملني كويس وشايلاني على كفوف الراحه زي ما كنا انا بنتها واكتر كمان. والله العظيم؟ والله يا اسلام. يعني مش مزعلاكي في حاجه، ما بتضايقكيش ولا بتيجي عليكي في حاجه؟ لا يا اسلام، هتزعلني في ايه يعني يا اسلام؟ قاعدين سامعه صوتها كده وصوته بيتكلموا، اما لو فتحت بقها وقالت له حاجه هطير عيشتها. ربنا يخليكي ليا يا حبيبتي، رب انا مش عارف اقول لك ايه والله، انت عارفه امي بتحبك قد ايه، زيك زي بنتها بالظبط. عارفه والله. الله يخليكي يا حبيبتي. طيب انا هطلع اقعد معاها شويه بره، ماشي؟ ماشي لو كده اعمل لنا حاجه نشربها بقى. ماشي حاضر. ماشي يا لوكي. ماشي حاضر. مش عارفه اقول له ولا لا، بس والله العظيم كان نفسي تكون بتعاملني المعامله دي، عشان هي ما شافتش مني اي حاجه. لو قلت له ممكن يزعل على كلامي، مش عارفه اعمل ايه ويقلب على مامته وابقى انا السبب. مش عارفه يا رب، والنبي انا البحر حيره. مش عارفه اعمل ايه. ايه يا ام؟ ايه يا اسلام؟ عامله ايه يا ست الكل؟ اخبارك ايه؟ السلامه. الله يسلمك يا ام، انت ايه الاخبار؟ تمام يا حبيبي. كله تمام؟ انت جاي من بدري ولا ايه؟ لا جيت من شويه كده، دخلت كنت عايز مالك في حاجه فقلت اطلع اقعد معاك شويه. في حاجه يعني ولا ايه؟ بقول لك يا ام اسالك على حاجه كده يا ام قبل ما هي ما تطلع. او ماله يا حبيبي؟ هي عامله ايه معاك يا ام؟ لا دي مالك، دي بنتي، انت بتهزر. عامله ايه معايا؟ دي بلسم يا ولد. بتسمع كلامك يا ام ولا مزعلك في يا حاجه؟ حبيبي ده تتحط على الجرح يبرد. بجد؟ دي طيبه جدا وبنت حلال وكويسه وبتسمع كلامي اكيد يا اما. انا قلت برضه يا اما اسالك واطمن منك عشان تكون مزعلاكي في اي حاجه من ورايا ولا حاجه. لا يا حبيبي ما زعلتنيش في حاجه، ده كويسه وبنت حلال. ليه في حاجه ولا ايه؟ لا يا اما انا بطمن عليكي بس انت يا اما. هي قالت لك حاجه يعني؟ يا اما ده هي بتقول لي ده امك هي امي وبتعاملني حلو وبتجيب لي كل اللي انا عايزاه وبتساعدني وبتقف معايا، بتشكر فيكي والله العظيم يا اما. هي كانت تقدر تقول غير كده، ده انا كنت اطلع ميتينها. ايه يا اما؟ لا يا حبيبي بقول ما هي زي بنتي برضه. ربنا يخليكي يا اما، وانا عارف يا اما ان انت قلبك طيب يا اما وبتعامليها زيك زي بنتك بالظبط. طبعا يا حبيبي، امال ايه؟ انا ما جبتش بنات، ما انت عارف انا جايبه الصبيان بس، فهي زي بنتي بالظبط. عارف يا اما والله. ربنا يعلم بحبها لله في لله كده من غير اي حاجه. ما انا عارف يا اما والله، وانا عارف ان انت مش هتاثري باي حاجه. ربنا يبارك لي فيك يا رب يا ام. مش عارف اقول لك ايه والله العظيم يا ام، مش عارف اقول لك ايه يا ام. ايه يا ولا في ايه؟ يخرب بيتك. ايه يا ولا ايه وزفتي ايه يا ام؟ في ايه يا ولا؟ يعني انت يا ام البت ما قدرتش تقول لي امك بتعاملني وحش، ما قدرتش تقول لي امك بتهني وبتبهدلني في الشقه، ما قدرتش تقول لي امك خلتني اغسل لها رجليها وبهدلتني، وبتقول لي ده امك وامك بتعاملني كويس. ليه يا ام تعملي فيها كده يا ام؟ امال يا واد ما دام هي ما قالتلكش حاجه بتشم على ظهر ايدك يعني ان انا عملت لها حاجه من غير ما تعرف؟ لا ياما ركبت لك كاميرا مراقبه ياما واكتشفت بنفسي كل حاجه ياما. شفت بنفسي كل حاجه وشفت معاملتك الكويسه لمرات ابنك ياما. مش عيب عليك ياما؟ اسمعي يا ست الكل، اسمعي ياما بقى كده يا اسلام. اسمعي. ايه ياما؟ عادي يا ابني، ما تغسلي لي رجلي وتمسكيها وتبهدليها ياما. ليه ياما؟ مش انا ليه ياما؟ ده انا سايبك في بيتي ياما وبتعاملك معامله كويسه ياما. البنت ما قدرتش تقول لي امك بتعمل وامك بتسوي، خافت عليا ياما وخافت على المشاكل ياما. ايه ده بس يا حبيبي؟ عشان ليه ياما؟ مش حاجه احنا خايفين عليها.
حبيبي. ياما ده انا مقعدك في بيتي ياما، اكل وشرب وانت واخويا ياما وشايلكوا فوق راسي ياما، والبنت مش مقصره معاكم باي حاجه. انت ليه بتكلم امي كده بس بعد ليه؟ يا حبيبي اهدى بس. بعد اذنك ما انتلكش دعوه. بس ما تمدش شوف انت ايدك رايح على فين؟ اخوك، ما تمدش ايدك على اخوك. مالكش دعوه على هي اخويا. سلطتك عليه ولا ايه؟ لا هي البنت ما اقعد يا قالتليش واد حاجه. اخوك. البنت ما اصبر بعد اذنك. انتوا مالكوش البنت الا بعض. ما قالتليش حاجه ياما، طب ده انا اللي خلاص. شفت كل حاجه بنفسي ياما. طب انا ركبت لك كاميرا مراقبه ياما عشان اشوفك بتعامليها ازاي وهي بتعاملك ازاي. ده انا بقول لها امي بتعاملك، قالت لي امك كويسه معايا وبتعاملني زي حماتها حماتها. اصبر بعد اذنك، انت ما تعرفش حاجه. هوريك مصيبه امك. ما انا عارف كل حاجه يا عم. تقول لي ياما بتعاملني كويس والبنت خايفه تتكلم ياما، ليه تعملي كده ياما؟ ليه ياما؟ ده انا سايبك في بيتي ياما، انت تقبليها على بنتك؟ لو بنتك جات لك وقالت لك يا حماتي بتعمل وبتعمل وبتعمل، انت هتسكتي؟ يا واد لا مش هسكت، بس في حاجه مش لازم تعرف نيتي الاول. ليه ياما انا في كده؟ نيتي بعلمها يا ولد. تعلميها ايه؟ تخليها تغسل لك رجليكي؟ يا واد مش ليه ياما؟ هي شغاله خدامه تحتيك ولا عشان ايه؟ تبقى تغسل لك أيوة. رجليك يا ولد، المفروض مش الست عارف بعد تغسل كده. رجلين جوزها. لازم تغسل لك رجليك بعد كده. ايوه المفروض الست بتغسل رجلين تغسل رجلي جوزها. انا؟ ايوه يا ريتها جت رجليها. عليا انا. يا امك مخليها تغسل لها رجليها وتبهدلها وتشدها من شعرها، انت تقبلها على اختك؟ زهقت عليها يعني عادي عشان اتكت على رجلي وهي بتغسلها. اسمعي يا أم. قرصتني. اصبر يا اسمعي ياما بعد اذنك ياما. عايز ايه يا انا هجيب لك اسلام؟ ياما مالك دلوقتي. أنا- لو ما اعتذرتلهاش ياما وهي قبلت اعتذارك لا، لا، هتاخدي لا، بعضك وتمشي بعد ياما. اذنك بعد الحته دي بقى وستوب، احنا ما بنعتذرش لحد. يا لهوي عايزني اعتذر لمراتك؟ ياما مش اعتذار، أما. امال ايه؟ طيب بخاطرها. اصبر انت بعد اذنك مش عارف حاجه. انت عايزني اعتذر ياما لمراتك؟ ايوه ياما تعتذري لها ياما. انت لو بنتك انت هتقبلي بكده الحماتة هتعملوا فيها؟ ليه يا اسلام؟ القوالب نامت والانصاص قامت؟ لا ياما أنا لا ياما، هي البنت مش غلطت ولا البنت عملت حاجه غلط. البنت ياما دخلت على لقيت عينيها ياما حمرا من كتر العياط ياما، وانا متاكد ان السبب الاساسي ان هو انت ياما. ليه تعملي فيها كده؟ ليه تبهدليها في غياب ياما؟ سلام. ما انا لو ما كنتش حطيت كاميرا مراقبه ياما ما كنتش هكتشف اللي انت بتعمليه لي ياما. خلاص يا بجد ياما ما اسلام كنتش بقى. هتخيل ان انت كنت تبقي كده ياما. ياما اللي ما ترضاوش على بنتك ما ترضاوش على بنات الناس ياما. مش كفايه ان انا معيشك معاها وهي قابله بده ياما؟ بقول لك ايه، انت عارف ان انت متجوزها غصب عني وعصرت على نفسي يا اخويا شويه ليمون عشان تتجوزها. ياما دي بنت غلبانه ياما. يعني ايه متجوزها غصب عني يعني ياما؟ وانت اللي عايشه ولا انا اللي عايش ياما؟ في واحده تانية في دماغي كنت عايزه اجوزها. يرضيك يا عم الحاج اللي امك بتعمله في مراتي ده؟ تخليني مش موجود، تجيبها وتشدها من شعرها وتخليها تغسل لها رجليها وتهينها، هتقبلها على اختك؟ خلاص بقى لو يا اختك اسلام. قالت لك حماتي بتعمل وبتعمل، هتسكت؟ ياما بعد اذنك انا ياما. راضيها لك يا لو اخويا. ما جبتش بخاطرها ياما انا هسيب لك البيت وهمشي اخدها وهنسافر بره مصر. لا لا طيب لا وانا راضيك. بس انا حسيت بالذنب. خلاص حرام عليك. انت لها وانا راضيك. انا اللي اندهلها برضه ياما، اندهلها ياما بعد اذنك وطيب بخاطرها ياما. ما تندهلها انت. برضه ياما عليا باليمين ياما، لو ما ناديتش عليها دلوقتي ياما انا اسيب لك البيت وامشي. طب خلاص عشان انت غلطانه ياما، مش يا تقليل منك. بنتي يا مالك ايوه يا ماما. تعالي. انا جايه اهو. تعالي الله يخرب بيتك. ايوه يا ماما. تعالي قربي جنبي نهار. قربي يا بنت شويه كمان. اه يا ماما. بقول لك يا ملك ما تزعليش مني حقك ثواني ياما عليا. بعد اذنك ياما، عشان هي برضه مفكره ان انا مش عارف حاجه، لكن انا عرفت كل حاجه. انا شفت كل حاجه يا ملك، وشفت معامله امي ليكي يا ملك. وبرافو عليك اللي انت ما رضيتيش تتكلمي، لان البنت مش عايزه تعمل مشاكل ياما. البنت مش عايزه تعمل مشاكل. دي مامتك خلاص برضه بقى، يا اسلام، انا خلاص. شايفه ان انا اول مشكله ما بينكم وما بين بعض واكون انا السبب فيها. شايفه ياما؟ شايفه؟ خلاص بقى. خلاص ما تزعليش. شايفه ياما ردودها ياما دي؟ لو واحده عايزه تخرب معلش. الدنيا وعايزه تعمل مشاكل، واحده غيرها ما كانتش سكتت ياما وقالت امك ومش عارف ايه، وكانت عملت فرح بلمتين ياما. خلاص رضيها ياما. معلش يا حبيبتي خلاص بقى. يلا يا اسلام انا عندي شغل، معلش. انا لقيتكم بتزعقوا كده معلش. روح انت. حقك عليا. خلاص يا ماما مش حاجه. ما تزعليش لا، مني، مش عليا. هكلمك وحش تاني ولا هعاملك وحش تاني. ماشي يا ماما. تزعليش من ماشي. امي يا ملك؟ لا مش زعلانة. امي انا كانت بتهزر معاكي يا ملك كده، قالت اشوف هتستحملني ولا لا. كنت بهزر معاكي. عارفه يا اسلام. ربنا يخليك يا ملك، مش عارف أنا اقول لك كنت ايه بهزر والله. معاكي. وانت بجد يعني انت بجد تشاري فوق الراس والله العظيم يا ملك. أيوة. ربنا يخليكي لينا يا رب. يا رب. روحي بقى اعملي لنا حاجه نشربها يا ملك. ما لا تزعليش من قبل امي. ما تعملي حاجات للشرب اعملي الاكل عشان جوزك جاي من الشغل وهو عايز ياكل. حاضر يا ماما. جهزي له ياكل يا حبيبتي. حاضر يا يلا ربنا يصلح حالك ويهديكي. شايفه ياما؟ شايفه ياما يا ولا ايه وزفت ايه بس ياما؟ خلاص لو بقى. واحده غيرها ياما كانت قلبت الدنيا ياما، كانت كلمت ابوها وكلمت امها وكانت عملت فرح بلمبتين ياما. خلاص. ده البنات بتوع اليومين دول ياما ما بيسكتوش على اتفه الاسباب ياما، ما بيسكتوش خالص. واحده غيرها ياما كانت خربت الدنيا. ما انا مش عايزاك تزعق لي قدامها عشان ما تاخدش على كده وتزعق لي هي كمان بعد كده. تقدرش ياما. ممكن يا ياما اخويا. بالله عليك ياما. الفرخه بيطلع لها ريش يا اخويا، وعند ما بيطلع لها ريش بتطير. ياما بعد اذنك ياما. خلاص يا اسلام. كما تدين تدان ياما. بص لبنتك قبل ما تبص لها هي ياما. خلاص يا اسلام بقى.
ماشي انا يابا. عرفت غلطي وخلاص. انا هخش اغير يابا. بس والنبي يا اسلام ورحمه ابوك ما تقعد تأنبني وتذنبني في الراحه والجايه في الراحه والجايه. ماشي يابا ماشي، خش اغير. طيب خش. ربنا يهديك يا ابني والنبي. انا غلطت فعلا، كنت بشوط البت بالرجل برضه وكنت بشدها من شعرها وبهدلتها. لو واحده تانية مكانها كانت راحت قومت اهلها علينا ولا كانت قومت ابني عليا. لا انا مش هعمل كده تاني فيها، انا هعملها بما يرضي الله. ويا ريت بقى يا ريت اي حما بجد تعامل مرات ابنها بما يرضي الله، لان داين تدين. فعلا ابني كلامه صح. استغفر الله العظيم يا رب.